السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ بصحه فطوركم ان شاء الله. عواشركم مبروكه يا ربي. اليوم البنات بغيت نشارك معكم هذا العصير ديال الحامض الليم. المهم هنايا درت داك القشور اللي كيشيطوا الكاكا ديال الليم ديال الحامض، ولا عندك ليمه مقطعه كتقطعيها غير ليمه وحده، تقطعيها على 4 وتزيدي عليها هنايا يوطرو ونص ديال الماء. المهم تزيدي عليها لتر ونص ديال الماء يكون ما بارد، وديريه على داك الليم وطحنيه. غادي تطحنيه في مولينيكس، وكي تطحن غادي ديريه في صفايه تصفيه، وغادي نزيدو عليه واحد الساشي ديال الليم. هانتوما معايا كيجي رائع مع الفطور. وها البنات ها هو. المهم من بعد ما عصرناه ها هو كنديرو في هاد الشبيكه، وكنديرو عليها بسينه وكنصفيوه من داك التخت باش ما يديرش في القرعه. كتصفيه هكا حتى يستقطر مليح، ونزيدو عليه واحد صيبون ديال الليل. هذا نزيد عليه هاد الصيبون ديال الليل. ما ديريش معاه في مولينيكس حتى تصفيه، حتى تطحني داك الليل مع الماء وتصفيه، عاد تزيد عليه هاد الصيبون ديال الليل. المهم هكا، وغادي نخلطو هكا بهاد الطراب، نخلطوه مليح حتى يدخل في داك الصيبون، وغادي نخويوه في القرعه. هنايا هاد القرعه ديال يوطرو ونص غادي تخلطي فيه، غادي تكبيه تمايا في هاد القرعه ديال يوطرو ونص وديريها تبرد. وشحال ما برد كيجي رائع، يعني هذا مخير مع الفطور هكا مزيان الليل. يلا شهيه طيبه بالصحه فطوركم ان شاء الله يا ربي، ورمضان كريم. وها هو البنات من بعد ما خلطت فيه داك سيبون وصفيته داك التخت ديال الليم وكلشي، وزدت فيه واحد سيبون ديال الليم، ساشيه غير وحده ديال الليم في يوطرونس، ساشيه وحده في يوطرونس. ها هو كيجي رائع. ما شهيتكم البنات. يلا بالصحه فطوركم.